مستمرين معاكم مشاهدينا الكرام، ونستقبل المتسابق محمد البهادلي اللي يحمل تسلسل 144. السلام عليكم. اهلا وسهلا. عليكم السلام. بعد بيا وعلمنا اختاض نشف القاع، بعد بيا وعلمنا اختاض نشف القاع، واخلي الصبخه تحكي سوالف البيها. انا ابن الرفع لافته فوق الغيم، وانت عيونكم تعرف معانيها. وعلي لو بس شارب دخلة الخضراء، فانها جفوفكم تندل سراقيها. انا لحتى تفكت تميز الموزين على الما يسوى نص الشيله ترميها. والقصه قصة وقصيده، قصة واقعية. اخوي عمره 14 سنة، الطلوال القميص قال لها غسلي اروح وارجع لبسه، راح صار انفجار، توفى بالانفجار. فثالث يوم ندور عليه، ثالث يوم والدته اخذت القميص راحت فيه للمستشفى، تحاكي الدكتور تقول له يما ما جاكم بقد هذا القميص، وليده هذا العاف عين مساهره، كان مني مرني ليلة تلاوى بيه، وهسه مني مرنا كض الخاصره. يما همين شتكم ام تمرني، لا يخاف قلتوله نست مو شاطرة. ابن حيل نويعم الفراش حوك، ابن حيل نويعم الفراش حوك، وما ينام الليل اذا ما ناطره. قال لي نرجع تغسلي لي القميص، وخاف شي ناسي تظل بخاطره. قال لي نرجع تغسلي لي القميص، وخاف شي ناسي تظل بخاطره. ايش كم علق بجفوف طب حضرة امام، اي والله لو احسبها بيرق شامره. ويا حسين ايش عنده غيرك، يا حسين ايش عنده غيرك، والله ذا يرجع لسالم انذر العبد الله بير. يا حسين ايش عنده غيرك، والله ذا يرجع لسالم انذر العبد الله بير. ما اسمعك يما شو صوتك بعيد، يلا عاذرتك ترف صوت الحرير. حيرت ومكفاك شالا منه روح، وعقله ما يستوعب القاعد يصير. كنت لوليلك واذا فزيت اقوم، هيك اهوس لك رغم بعدك صغير. بس كون سالم يا الولد، يوميا زفلك مرة. سلامتك. صباح. انا خليني خير واحد. انا راح اتبرع واكون اول واحد، هلا اكون كبش فداء للجنة تاثرت، واكيد التاثر انا اكثر ايضا متاثر. انت استليت مشهد يومي من تاريخ العراقيين، مشهد يتكرر بكل محافظة وبكل منطقة وبكل لحظة وبكل ساعة بالعراق، وكنت ماهر بتصوير هذا المشهد الى الدرجة اللي اثرت بينا حقيقة، ولامست شغاف قلوبنا ومشاعرنا، وكنت بارع جدا في ان تخلينا نعيش اللحظة ونكون نعيش مشاعر هذه الام الثكلى بفقدان ولدها. بوركت على هاي القصيدة، ودموع اللجنة هي تكفي ان تكون جواب عن اعجابهم بك وبقصيدتك. شكرا استاذ. انا ما اقدر اقول اهنيك لانه هو اعتبره مصاب. انا ما شفت قصيدة، انا شفت مشهد درامي واقعي من صلب الواقع. هذه اللي كنا نقول عليها انه طبعا انا اسف استاذ. الشعر لا بالعكس، هو مرات الدمعة شوية تريح. الشعر اللي ينسمع بالجلد ما ينسمع بالاذن. فانت اليوم سمعناك بالجلد، الله يرحمه اخوك. شهادة استاذ. الصبر والسلوان الوالد. كنت موفق بتوضيح هاي الحالة بوحده موضوع جميلة جدا، واريد منك بعد اذا ان شاء الله تعبر لمرحلة ثانية، وحتى لو ما عبرت تبقى هاي القصيدة خالدة وتكتب احسن من عندها. شكرا لك. شهادة. شكرا لحضورك. شكرا لك. شكرا جزيلا محمد. شكرا. اهلا شاعرنا بشر. لا ان شاء الله موفق. اللجنة طبعا بكيت فانا اسف. اي نعم استاذ. شنو كتب؟ قصة واقعية وقصيده، وان شاء الله موفقين. بكيتهم بس لا يخسرون. لا شوية والله كانت القصة مؤثرة جدا. الله يسلمك. ان شاء الله مصطفى والجميع ان شاء الله. ما شايف حلقة ولا اسان صور، ان شاء الله مصطفى واللجنة تخبل حلوة.